هي رحلة لا تنتهي، سعي للخير وجهتي، آمنت أن الناس للناس وتلك قناعتي. الرحمن الرحيم. اليوم الجمعة 26 أبريل 2024. في هذا اليوم وفي ظل ما تعرض له شمال قطاع غزة من حرب إبادة جماعية وحرب تجويع على يد الاحتلال الإسرائيلي، نقوم بتجهيز هذه الوجبات لتوزيعها على الكادر الطبي في مستشفى كمال عدوان، أطباء وممرضين وجرح. هذه الكمية من وجبات الطعام بتبرع كريم من براستكس إسلام أباد. كل التحية والتقدير لهم على هذا العطاء وعلى هذا السخاء الذي نتمنى أن يدوم حتى نتمكن يدا بيد من التخفيف عن الكادر الطبي في مستشفى كمال عدوان في شمال قطاع غزة. المتكل أحيا بفطرتنا الآمل، نحيي نعمر أرضنا وبلا كلل. هي رحلة عنوانها أن نستمر بلا ملل، حب ويتبعه عمل. رحلة لا تنتهي، لا سعي للخير وجهتي، آمنت أن الناس للناس وتلك قناعتي. من كل قلب خير تبدأ حكايتنا، لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا. فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة، رويت بنهر عطائكم. الخير آت لا محالة، هل يمر خلالكم؟ الخير آت مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف الحب يصنع معجزات. الخير آت. السكني مدير العلاقات العامة والإعلام في مستشفى كمال عدوان الطبي. هذه رسالة إلى مؤسسة براستكس باكستان، ونقول لكم شكرا جزيلا لما تقدموه اليوم من طعام غداء لصالح كوادرنا الطبية والمرضى والجرحى المنومين في مستشفى كمال عدوان، وجزاكم الله عنا خير الجزاء. وندعوكم لتقديم مزيدا من الدعم، وخصوصا ونحن نمر بأزمة غذاء وسوء تربية في شمال قطاع غزة بسبب الحرب الصهيونية. شكرا من القلب للمستشفى كمال عدوان الطبي شمال قطاع غزة. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا. فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة، رويت بنهر عطائكم.